نتصور اصح حاجة تبع موهبتك وتبع انت شنو تحب. La passion et l'amour, une chose très essentielle. هي من الاول بديت غرام، بديت بغرام في الحومه مع صحابي وكل ما شيء. ما حتى نهار في حياتي ما وصلت خممت اللي هي باش تكون معناها خدمة ولا باش تكون حاجة باش نوصل نحبها كيما نحبها توا. خرجت من الغرام شوية كي دخلت l'école de cirque، عديت بالضبط 5 ans ناخذ في les cours، نعمل في ال danse، نعمل في المسرح، نعمل في الموسيقى. الحاجة دي نحبها على الاخر. ما نجمش نعدي نهار في حياتي ما نجمش نعمل sport، ما نكربسش، ما نمشيش نشوف الخيط، خاطر هو احسن صاحب عندي معناها. كي روحت لتونس بديت نتعرف على les chorégraphes نتاع ال danse في تونس وكل ما شيء، وكانت البداية نتاعي مع نجيب خلف الله. عطاني فرصة مرة باش شطحت معاه في ال spectacle نتاعو اللي هو Jardin d'amour اللي تعرفت فيه على مريم. انا وقتها نقرا graphic design ونعدي في ال stage نتاعي في مسرح نجمة شمال en tant que graphiste. تغرمت بالمسرح، كونت روحي بروحي avec les stages. شاركت في عرض Jardin d'amour ال chorégraphe نجيب خلف الله. وقتها يعني شفت محمد يخدم ياسر ببدنه، il avait une souplesse incroyable و faisait les acrobaties. كي شفت اللي يعمل فيه محمد ظهر لي حاجة غير عادية اللي ما شفتهاش عند les danseurs في تونس. Effectivement, من وقتها مشيت je me suis inscrite. هو وقتها يعطي cours des arts du cirque في المسرح. مشيت عملت عندي une formation qui a duré 2 ans. انا بديت نعطي في les cours نتاع السيرك في مدار كرتاج بشوية بشوية، ولقيت برشا شباب في تونس، ناس تحب السيرك وناس تحب تتكربس. Alors خممت اللي علاش لا ما نحاولوش نعملوا spectacle. بدينا نخمموا في spectacle. Donc on a fait le spectacle هوني في مدار. On a fait la conception, la mise en scène, la réalisation. كان ورانا هو معناها حبنا للشيء هذا أكثر من كل شيء، ورجاء بن عمار يعني هي عاونتنا برشا، استقبلتنا في الفضاء نتاعها. هي nous sommes ici باش نقولوا نحن رانا موجودين لهنا في تونس ورانا توانسة. محلاه بالحق l'équilibre صار ما بيناتنا، اللي انا ننصح به الشباب الكل. علاش تقعد وحدك تحقق في حلمتك وتصعب عليك؟ فماش مستحيل، فما جرب تعرف وتلقى.